والسلحفة مش بتعيش في مكان واحد. من أول ما تدخل البحر تبدأ رحلة بدون خريطة ولا طريق مرسوم. سنين طويلة السلحفة بتعوم، بتقطع مئات وآلاف الكيلومترات، محطات بعيدة ومياه عميقة ومحيطات مفتوحة بدون أي تردد. بتمشي في طريق ثابت، ومع الوقت بتكبر وبتواجه تيارات قوية ومفترسات وتغيرات في الطقس والمياه، لكنها بتكمل. والموضوع هنا مش بالقوة ولا بالسرعة، لكنه بالاستمرار. بتمر سنين، 10 سنين، 20 سنة، وأحيانا أكتر من 30 سنة، وبيجي لها لحظة تبدأ تغير اتجاهها. بترجع تاني لنفس الشاطئ اللي خرجت منه أول مرة وهي طفلة، نفس الرمل، نفس الريحة، نفس المكان، بعد عمر كامل في البحر. والهجرة دي مش حاجة نادرة، ده نظام متكرر من آلاف السنين. لو عجبك المحتوى اشترك في القناة واعمل لنا لايك، واكتب لنا كومنت تحب نتكلم عن ايه الحلقات الجاية.